شوف ال R2 شباب تاع بلايلي، واقيلا بلايلي هو اللي كان خاصنا في كأس العرب، والشطحة الأسطورية تاع بلايلي بونجاح يا حسرة. دزاير زامبيا تصفية كأس العالم، بدا الماتش ومن ركنية مرفوعة والهدف الأول من بن سبعيني 1-0. هنا مدافع تاع زامبيا غلط وعرقل بلايلي في منطقة الجزاء، والحكم صفر بينالتي تيراها بونجاح وماركا ال but ال deuxième 2-0. هنا يوسف عطال يطلع بالكرة يمدها لبلايلي، بلايلي حط R2 شباب، صراحة واحد من أفضل الأهداف اللي سجلوه المنتخب الجزائري. هنا إسلام سليماني يمد كرة خلف المدافعين، يتبعها بونجاح تلحق عند سوداني ويماركي الهدف الرابع، وقيل هذا هو آخر ماتش تاع سوداني مع l'équipe A. هنا رياض محرز بتمريرة أرضية ساحرة يكسر كامل الخطوط الدفاعية ويخرج بونجاح وحده face à face مع ال gardien، بونجاح يحطها but شباب بزاف خاوتي 5-0. كانت من أجمل المباريات اللي لعبها المنتخب الوطني ضد فريق زامبيا.